ورحمة الله وبركاته. أصدقائي ديالي وصديقاتي وليداتي وحفايدي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ بطينا عليكم هاد المرة، كنا عيانين شوية، هاد الجو هذا مرضنا بزاف، وكنا درنا واحد التسافيره لمراكش. ايوا جات البنت، يلا المدرسة، يلا سميتو، ما درنا والو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهل سيدنا محمد واصحاب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى اهل سيدنا ابراهيم. عندنا واحد الموضوع اليوم ديال المستشفيات. هذاك المستشفى ديال اكادير، النهار اللي بغى يجي وزير الصحة قادوه، حكوه وصبغوه وصيبوه ورونوه باش يجي الوزير يلقى السبيطار راه هو هذاك. وين المشكلة؟ ماشي في تجيري لي الحيط وتسيقي لي الجليج، والمشكل في الاطباء وما كيدوزوش للبشر. تيجي بنادم مريض يقول لي والله ما حطيتي 800 ولا 400 ولا 1200 الا دخلتي، ولاو السيكوريتات قضاو على الفرامليه وعلى اطباء. ال sécurité يجي يقول لك اش عندك، واش عندك انت النيت، يلا يقول لك ما غاديش تدخلي، ايوا خصك تميزي، ايوا خصك ديري. راه حتى هاد السبيطار هذا ديالنا ديال طنطان، راه غير سمعوا هذاك ديال اكادير راه غيجي الوزير، راه تيلقيو، راه عاودوا ليا العيالات مشاو، ولكنها هما مشاو شافوا الدس، شافوا دار لودوات حاشاكم، تلقى كلشي داكشي نقي، ولكن ما فيه التحاليل ديال الخزان، ما فيه التحاليل ديال الكوليسترول، ما فيه التحاليل الاخرين. كان غير الا بغيتي تعبري السكر يدقوا فيك هذاك السلك هوك، راه عندي، راه غندق انا السلك في نعبر انا راسي. الخزان ما كاينش، الطبيبة ديال العينين ما كاينينش، يلا الطبيبة ديال الرجلين، ديال الركابي، ديال الرجلين من التحت ما كايناش. دخلنا عليكم بالله باش قهرتونا بهاد السبيطارات ديالكم. هاد الدراري الصغار اللي كيجيو يديروا العيادة ديالهم كلاونا، داو 4000 وداو سميتو، ما كاين والو. تيدير 4000 في التدويزه، يدير لك هذاك خنيزو ديال هذيك البوماده، يحكى لك على كرشك، يحك لك هذيك ديك ال rouleau على كرشك. ايوا ما عندك. انا قالوا لي العصبات ديال الرجلين تقطعوا، واحد قال لي لا غير المصران هذاك اللي داير لك هكاك، يلا واحد قال لي الفقرات ديال الظهر، وحده مفدوعه، وحده معوجة، وحده خارجه ليها الشحمه. ما عمرني شفت انا بحال شي فقره ديال الظهر خارجه ليها الشحمه ولا هي مفدوعه. ما فهمتش انا، والله ما فهمت انا هذا الشيء هذا. واش في الحقيقة الطب مشى مع النصارى، خلينا باش من الطب مع المغاربة. المغاربة كلشي خرج لبرا، كلشي مشى لاوروبا، كلشي راهم في فلسطين، راهم في هذه سوريا، راهم في امريكان، راهم في، وخليتونا غير هاد البراش اللي غيدوزوا يديروا داك اش يقولوا ليه، يبقاو يدوزوا الامتحانات ديالهم ولا كيفاش تيقولوا ليه. خلينا ودي، راه قهرتونا والله العظيم بلا قهرتونا واحد القهره ما ليها الدواء. انا بغيت نمشي ندوز في مراكش، نمشي ندوز في مراكش، جيت زحفت من رجليا، وصلت مراكش ما تليت قديت كاع انا نهبط من رجليا، وطلعت ثاني جيت لهنا ما تليتش قديت نهبط من رجليا. واه ما كان حتى شي طبيب اللي غادي هذاك العزي اللي جبتو لينا تمايا، والله ما عطيتي 400 لا دخلتي، يلا ولا كيختار لمن يدوز. الا جات شي بانيه ما يشوفش فيها كاع، كيتسنى هو غير شي وحده باقا صغيرة وباقا عرفتي تبارك الله ما شاء الله بلاد العرب هنايا كي دايرات بالجمال ديالهم تبارك الله، الله يحفظهم. شوف غير الجمال والله ما تلي تسوق لك انت شي باني. يلا جبتوا لنا واحد فلسطيني ولا سوري ولا ما عارفينش باش نهضروا معاه، ما عرفنا اللغة ديالته، هو ما عرفش اللغة ديالتنا. يلا واش حنا ما عندناش الاطباء تجيبوا لنا واحد سوري ولا واحد موريتاني؟ يلا هو حيد المشي من رجليه وجا تيتفلعس علينا. حطي 400 800 حطي 400 حطي 800 حطي 1200. راه بنان ما عندوش، راه ما كايناش الخدمة في طنطان، الله يهديكم، راه ما كايناش الخدمة في طنطان. راه دوك الوزينات انتم درتي لهم غير يكمل يوصل سميتو التوقيف ديال السردين يحبسوا صحاب داك ازايزي، يوصل الوقت ديال ازايزي يوقف تيجيو يقعدوا. اش عندنا في طنطان؟ ما عندنا فلاحة، ما عندنا شي حاجة اللي غادي نمشيو ليها ونخدموا فيها. القهاوي راه عمروها غير الشابات، ما بغاوش الصغارات. قال لك الشابة كتجيب لهم الكنيان، ما بغاوش العزايز اللي يغسلوا المواعن. ايوا شنو درتو لينا في الطنطان هادي يا ودي؟ دعيناكم الله، هاد الوزارة هادو دعيناكم الله، وغير خويو. وراه كانت واحد الوقت ما كان لا وزارة لا الباكور. وكان اطباء والله العظيم الا واحد الطبيب انا مشيت عنده فرنساوي، الى الريحة ديال الدواء ديال تتخرج لي من قنافري. وانت ما شنو درتو لينا؟ الله يهديكم اودي، الله يهديكم. ولاد الشعب راه شداه البحر، شداه البر، شداه الحشيش، شداه الشمان. اش بقى كاين البلاد كاين الولاد. ما تلا حد بغى يتزوج، ما تلا حد بغى يولد، ما تلا حد. هادشي راه قهرتونا به، دعيناكم الله. لا وزير الصحة ولا اخنوش ولا هذاك بالفيران ولا شي يقولوا ليه. الله يعطيهم شي زلزال اللي غيهزهم، الله يعطيهم شي مرض اللي غادي يحسوا ان راه ضيعوا الفقراء. لا ديال الزلزال وقفتوا معاهم، نقولوا بعدا راه ديال الزلزال. لا السبيطارات قديتهم يجيو الناس يداواو، لا حاضيني غير الشيخات، غير هز البوط وحط البوط. دعيناكم سيدي ربي. تتجيبوا واحد يغني تتعطيوه المليار وتعطيوه 3 4 المليون وتعطيوه 5، تتجيبوا واحد من دول العرب وتعطيوه ما نعرف 6 المليون 7 المليون 8 المليون، تديو مغربي تعطيوه 100,000. يلا وشوف الفرق اللي بيننا وبينهم. يلا بحال هذيك المصرية اللي جبتوا لينا، اش غنات لكم، اش رولات لكم، دات الزبابل ديال الفلوس كاع داكشي باش دخلتوا الناس داتو. يلا ودارت لكم السيديه كتغني. يلا اشنو درتوا لينا؟ وزدتوها لينا بديال الكره بين الوداد والرجاء كيتقاتلوا. ايوا خصنا نسدو السلاح ويبقاو الشباب كيتقاتل بعضياتو، شي في الحبس شي غيموتو شي. كملتوها جبتوا لينا افريقيا، كحلوا لينا كاع الدار البيضاء، كحلوها كاع ديال خنيفره ما كتحرف كاع افريقيين. دخلتهم الكار اللي شرجا يشد منهم فلوس يوصلهم. جبتو 2 كيران لتارودان، تديتو 2 كيران الخنيفره. علاش ما تصيفطوهم لبلادهم؟ قال لك وزير داك وهبي غنديروا لهم ونوفر لهم الصحة ونوفر لهم السكن ونوفر لهم. وفرتيه لدياولك، وفرتيه ولا كما قلتي راه باهم لاباس عليه ونجحوا. يلا غير والله العظيم الا اش غنقول لكم، والله تتفقسونا حنا. هادشي ما عشناش في هادشي مع الحسن الثاني الله يرحمه. لقيتو هذاك الملك ديالنا درويش حنون، اب للمغاربة، اب للافريقيين، واب للعالم. درويش ما عنده فم العيب، وزادوا المرض. الله يعم سيدي ربي يشافيه، الله يعم سيدي ربي يشافيه باش يحيد علينا هاد القنادح. خليوني راه غير الملك ديالنا، الا مرض نمرضو حداه، الا تشافى نتشافاو معاه. الله ينصرو ويخليه لينا ويطول ليه العمر، ويطول العمر الولي العهد واسره العلوية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.